باسم الحق والخير والجمال. جاهزية، سرعة، حسم. 2 بس. المسيرة تضرب صالة الانفينيتي بعبرة. من أين أتت المسيرة؟ ملابسها. اتجمعوا كن تقدروا. محتفلين بموت الأطفال بكبكابية امبارح، واليوم انجغمتوا، وصانع الكباب شغال في دارفور وكردفان، وصانع الكباب اليوم اشتغل في عطبرة في صالة الانفينيتي، وشفنا الهضربة بتاعت البلابسة. من وين جات المسيرة؟ وهل الجنجويد عندهم مسيرات ولا يعني احنا ما المهم مسيرة جات. دايرين تعرفوا من وين جات المسيرة؟ دايرين تعرفوا صح المسيرة من وين جات؟ المسيرة جات من الغلابة والمساكين اللي قصفتوهم. المسيرة جات من جيش الكباشي لجيش ياسر العطا. المسيرة جات من شرفاء الجيش للكتائب الإرهابية. المسيرة جات من الجو ساكت كده، بس صار تصنع الكباب في عطبرة، وشفنا الهضربة دي. مناظر لسه الغريق قدام يا كتايب البراء. كتايب البراء، انتوا تجمعاتكم وإفطاراتكم تحت المجهر. شفتوا تحت المجهر دي؟ تحت 20 خط. قبل يوم وريناكم، قلنا لكم في معسكر في شندي، المسيرة كان دار تجغم الجماعة اللي هناك القاعدين، لكن في أطفال 2 كده بلا واحد جنب المجندين. المسيرة إشارة الأطفال ديل بدأت أكثر من 400 مجند، أكثر من 400 مستنفر كان في المعسكر، كان زيد بمسحوا في خبر كان، لكن الأطفال الاثنين ديل فدوكم. والله المفروض الأطفال اللي شفتهم محلهم ده يعني تكرموهم وتدوهم بأغلى ما عندكم، لأن المسيرة جاب خطتكم كده بس في المجهر حقها، لكن الله مرضكم بالأطفال ديل. وشفتوا الفيديو دي بس حاجة مناظر بس، ما تحركاتكم كلها تحت. شفت المسيرة دي اليوم جات كيف؟ بس العمود بتاع العمود، شفت بتاع صحن البليلة اللي فيه صحن البليلة، شفتوه؟ يعني أول شيء الصف البجاوي، الصف اليمين والصف الشمال دخل، لا لا لا، المسيرة جات في النص بس بالضبط. الأرم بتاعت الصالة، الأرم بتاعت الصالة شفتوها؟ التريا بس زيد دي ده ما ده حاجة، دي بيان بالأمل ساكت، دي بيان بالأمل. لكن من وين جات المسيرة دي؟ دي أسأل المسيرة، أسألها أقول لها من وين أنت فكوكي وكده، تلقوا الأشلاء حديث الواحد واحد تمشي وتجيب تحليل من وين هنا تلقوا الخبر. لكن لسه المتك متواصل، والله المتك متواصل. البل جاي من خرف، من وين جات المسيرة دي ما معروف، لكن البل متواصل. تجمعوا تاني كنت تقدروا، تجمعوا كنت تقدروا. وشوف قبل يوم انا وريتكم، انا شخصيا وريتكم في فيديو، قلت لكم المسيرات عابر للولايات، تضربك في اي محل وتجي راجع. ناس بالسودان ما تفتكروا انتوا بعيدين، والله ما تفتكروا انتوا بعيدين. انت والله تحت المجهر، تحت الكاميرا هنا قريب، شايفينكم. تاكلة نرستي لباس زيد تم شفتي. قائدنا يا عزيز ياسر العطا وراكم وخدت لكم تاغ يا فلنقايات. قال لكم كل الوزارات الآن الشغالين في السودان ديل جنجويد، النيابة كلها جنجويد، بنك السودان قال لكم كله جنجويد. يا قاهر الكبار. دي ياسر العطا. ياسر العطا هو دايما لما نتكلم ما بيجغم زي ما بيقولوا، بس ياسر كاسات بيجغم وبيجي بيتكلم وبيجغم ناسه بالكلام. جغم كباشي وجغم الحكومة كلها اللي معاه في السودان جغمه ياسر كاسات. ياسر كاسات ده منعوه ما يتكلم، جاب لكم الهوا. الجغم حق اليوم ده بسبب ياسر كاسات، والجغم يسع الجميع. يا المصباح قال لك المصباح ما المفروض كان يعلن التجمعات دي. يا اخي المصباح الجنى زي الصارقيل ده هو القائد الجيش، ده هو القائد الجيش. اليوم بسبب المصباح الجيش كله انجرم. الجيش ضباط خدمتهم كم 30 كم 60 سنة ولا كم 40 سنة سايقهم المصباح اليوم. من حقكم يا شرفاء الجيش تجغموا طيب القراء اليوم، من حقكم تجغموه. برافو عليكم، مزيد من التقدم. برافو عليكم يا أشاوس، جغمتوا الجماعة اليوم. برافو عليك يا كباشي، جغمت جماعة ياسر لاطة. بس هاي خليكم كده، خليكم عايمين. دايرين تعرفوا من وين جات المسيرة؟ انتظرونا في التجمع الجاي لكتايب الفراعة أو للباقي حقهم. خليهم يشوفوا السودان هناك، نوريكم من وين جات المسيرة. تحياتي.